أهلا وسهلا بكم أعزائنا متابعين ومشاهدين برنامج موسيقانا على قناة بيورا. نلتقي مجددا في حلقة جديدة. في الحلقات السابقة تحدثنا عن الأزمنة والعلامات والأجناس الموسيقية، واليوم سوف نبدأ بالحديث عن المقامات في الموسيقى الشرقية. في البداية نبدأ بمقام الرست. مقام الرست هو مقام ذو أصول كردية، وكلمة راست في اللغة الكردية والفارسية تعني الخط المستقيم أو المستقيم الحقيقي، ذلك لأنه يتكون من درجات السلم الصوتية الأساسية والمتتابعة بشكل طبيعي دون زيادة أو نقصان، كما في السلم الغربي ماجور، مع مراعاة وجود انخفاض في الدرجة الثالثة والسابعة بمقدار ربع بعد. يتكون هذا المقام أو يرتكز هذا المقام في البداية على درجة الراست أي الدو، وقد سميت هذه الدرجة باسمه. ومقام الراست يعتبر هو القاعدة الأساسية في المقامات العربية والشرقية عموما. مقام الراست هو واحد من مقامات كثيرة تنتمي إلى هذه العائلة وتشترك معا في الجنس الأول وهو جنس الراست، مع اختلاف درجة الركوز أحيانا ومع اختلاف في العقود الثانية والثالثة أحيانا أخرى. من هذه المقامات نذكر مقام الكردان، السوزناك، السازكار، مقام النيروز واليكاه، مقام الدلنشين، سوزدلار، ومقام الماهور، وسنحاول التطرق إلى هذه المقامات في الحلقات القادمة. مقام الراست هو مقام من عائلة الراست، ويتم تدوينه على ديوانين متتابعين، ويعتبر الديوان الثاني هو أجوبة لأصوات الديوان الأول. ونلاحظ أنه يبدأ من درجة الراست دو وينتهي بجواب الكردان أي جواب الدو بمجموع 15 علامة. وعند كتابة المقام على المدرج الموسيقي يجب وضع علامات التحويل، وهي سي نص بيمول أو ما يعرف بالعراق، ومي نص بيمول ما يعرف بالسيكا، على دليل المدرج ليتضح الفرق بينه وبين مقام العجم ماجور. وقد كتب هذا المقام على ديوانين، ذلك ربما تحتاج الجملة اللحنية إلى الصعود أكثر من ديوان واحد أي أوكتاف، وبالتالي تكون العلامات التي تندرج ضمن هذا المقام واضحة ومعروفة. يبدأ مقام الراست من علامة الراست أي الدو، ثم ينتقل إلى علامة الدوكا بمسافة تقدر ببعد كامل، ثم إلى علامة السيجا والجهاركا، والتي يفصل بينهما 3/4 بعد بين كل منهما، ثم يأتي بعد ذلك فاصل طنيني، وننتقل بعدها إلى علامة النوى ببعد كامل، ثم الحسيني ببعد، والأوج سي نص بيمول ب3/4 بعد، ثم إلى الكردان ب3/4 بعد. وهنا نكون قد أنهينا الأكتاف الأول. نتجه بعد ذلك إلى الأكتاف الثاني، بادئين بعلامة المحير ببعد كامل عن الكردان، ثم البزرك والماهوران أي جواب المي نص بيمول وجواب الفا في 3/4 بعد و3/4 بعد، ثم يأتي فاصل طنيني، وننتقل إلى علامة جواب النوى ببعد كامل، ثم جواب الحسيني وجواب الأوج ببعد و3/4 بعد، وبعد ذلك جواب الكردان أي جواب الدو. وهنا نكون قد أكملنا ديوانين كاملين. يتألف مقام الراست من 4 عقود كما سوف نرى في الجدول التالي. أولا عقد راست من على الراست أي الدو، عقد دو 4 علامات، ثم يأتي بعد ذلك فاصل طنيني، وننتقل إلى العقد الثاني وهو عقد راست من على النوى أي صول، وهو أيضا عقد ذو 4 علامات، ثم بعد ذلك العقد الثالث وهو بداية للديوان الثاني وهو عقد راست من على الكردان أي جواب الدو، وهو أيضا عقد ذو 4 يليه فاصل طنيني، ثم يأتي بعد ذلك العقد الرابع وهو عقد راست من على جواب النوى أيضا عقد ذو 4 علامات.
تقوم شخصية مقام الراست أساسا من إظهار جنس الراست بوضوح من على علامتي الراست دو والنوى صول. جرت العادة بأن يقوم المستخدم بلمس درجة ركوز المقام راست أي دو، ثم الهبوط إلى درجة اليكاه صول، مرورا بأصوات العراق والعشيران وكأنه يصور جنس راست من على اليكاه. ثم نقوم بعد ذلك بالمرور على أصوات العقد الأول مشبعين جميع أصواته، ومن ثم الانتقال إلى العقد الثاني والثالث إن احتاجت الجملة اللحنية لذلك. وعند الهبوط يجب أن يراعي المستخدم إظهار جنس بوسليك من على النوى، أي نهبط من على الصول من خلال استبدال درجة الأوج بالعجل أو النيرز. بعد ذلك يقوم بالمرور هبوطا حتى يصل إلى درجة الارتكاز أي الراست دو، ويفضل قبل الانتهاء والركوز النهائي أن يقوم المستخدم بلمس جنس اليكا أي العودة إلى علامات العراق والعشيران واليكا، ثم الاستقرار النهائي على درجة الدو. ويمكن لنا من خلال المثال التوضيحي التالي أن نستوعب كل الكلام الذي قلناه سابقا. بهذا أحبائنا نكون قد شرحنا مقام الراست بشكل تفصيلي، مرورا بالعقود والعلامات والأبعاد وطريقة العمل وشخصية المقام. أرجو أن نكون قد حققنا لكم الفائدة المرجوة، وإلى أن نلتقي في حلقة